مبروك الفوز. طبعا صورتك بالملعب، توقعتي توقع صحيح، بس للاسف طلع الصوت، ضربوا الفيديو ونزل بس الفيديو بدون صوت. الف الف مبروك، تستاهلون. الله يبارك فيك، كلش فرحانين والله كلش. مباراة قوية وصراع على الصدارة بين المنتخب الجزائري والعراقي، منو تتوقعين راح يقلب الطاولة؟ طبعا العراق. انا طبعا العراق. واحد جزائري قلت له العراق راح يفوز، ما يصدقون، يقولون الجزائر قوي بس مو هيك قوي يعني. اشوفك بالجماهير واصورك ترى. طبعا لازم تشوفني هناك. الاجواء العراقية اللي صايرة حاليا سوق واقف، شنو توصل للشعور؟ يعني كلش فرحانه، ابد ما عايشه هيك اجواء، انا جاي من امريكا فهيك الحساب. امريكانيه يا ولدي. زين، مباراة قوية لكم امام الجزائر، بدون مبالغه، نتيجة صحيحه اعطيني. 1-0. للجزائر غير؟ لا لا، العراق طبعا. انا قلت 4-0 بس هسه دا اقول 1-0. اشوفك في الملعب. اي طبعا تشوفني وراح يصير 1-0. واذا ما فاز العراق راح اخسرك غدا. لا، يفوز يفوز ان شاء الله. أكيد. يفوز والله، ما اريد احلف بس ان شاء الله يفوز. نقول لك يا عصابه، مبروك الفوز يعني. ان شاء الله. ان شاء الله تستاهلين. ان شاء الله.